وما بعنا والو. شريت هاد ال porte-bébé البنات لواحد السيدة في المغرب، وشريته رخيصة البنات، شريته غير ب2 اورو. كانوا عندها جوج، واحد ديال 9 كيلو وواحد ديال 15 كيلو. خديت ليها هذا، عجبني ديال 15 كيلو وساهل باش يتحل من الجناب باش تحطي ال bébé ديالك. À la fin, moi. ها انتم البنات، درنا حنا ال chômage صافي، درنا ال chômage يا البنات، ال chômage ال chômage ال chômage، ما بعنا والو. البنات جبنا ساندويتش ديال الحوت، ساندويتش ديال السردين وبالحرور، كليناه مع كوكا. ونوري لكم غير واحد la veste اللي شريتها البنات. شوفوا، درنا واحد بعدا ليا البنات، IKKS. هذه راه تدير شي 180 اورو يا البنات. شريتها واحد السيدة قالت لي لبستها واحد الخطرة وما عجبتهاش، انا معكم. شوفوا كي دايرة، شوف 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 البنات. نتوما هادشي ديالي انا، بعت غير شوية البنات، تقريبا بعت 10 اورو اللي ربحت 100 درهم النهار كامل البنات، من البارح اليوم. ها انتم هاد السيدة عندها الحوايج واعرين في الحقيقه. شوفوا البنات، ها داكشي ديال ساميه. ها انتم les poupées. ها انتم حتى هذوك الحوايج راه ديالنا اللي ليها البنات، شفتوا؟ ها انتم هذا ب5 و4 اورو، هذا ب4 اورو. ها انتم فنين عندها. عندي ديال صاحبتي سامية بغات فيها 10 اورو. ها صحاباتي، ها هاد الفرنسيات ولاو صحاباتنا البنات. غنلبسها معكم، شوفوا راه عندها القبة ولكن راه سخونة سخونة من الداخل، سخونة سخونة سخونة. راه S البنات. ها انتم شوفوا شوفوا كي دايرة، واعرة واعرة، غير مسخنه غير على عظيماتها. والقب هانتوما. كلشي يضحك عليا. هانتوما البنات، وفيها الجيب هنا ولكن سخونة، حتى الجيب ديالها فيهم هذا، سخونه. يلا اش ظهر لكم، شريتها ب 15 اورو يا البنات، والسيدة شاريه ب 180 اورو. فايقين من 6 الصباح باش نبيعوا هادشي اللي عندنا من السبت والحد البنات، ولكن ما بعنا والو. انا السبت والحد جبت 10 اورو، 100 درهم البنات، نهار كامل. صافي البنات، هنايا ثلاثة صافي، كل واحد يجمع ال bagage ديالو. هنا تنجمع الحوايج ديال ساميه، باش قلت لها شدي لي التليفون باش نصور لكم، حيت نحب ن partager معكم كلشي البنات باش تعرفوا اشنو تنديروا. انا الحمد لله ما بقى ليا والو من الحوايج ديال ولدي، حيت جوج سيكان اللي لحت البارح راه شفتوا كلشي بعينيكم. اللي ما شافتش الفيديو تشوفوا الفيديو ديال البارح، حيت انا تقهرت من هذا الشيء. وديت معايا 80 اورو، يعني 800 درهم اللي ديت معايا، كلشي ضيعتها يا البنات، ما رديت فيها حتى شي حاجه. بالعكس باقي سامية تتسال ليا 15 اورو. شريت شي حاجة لشي اصدقاء وشي ناس البنات، وداكشي علاش ما بقاوش عندي الفلوس نهائيا، صافي ضيعتهم. وكما قلت لكم 100 درهم اللي بعت، حيت انا اصلا ما تنبيعش داكشي غالي البنات. صافي هنا تنجمعوا دابا ال bagage ديالنا. هنايا البنات قالت لي سامية 6 سنين لتحت و4 سنين و5 سنين الفوق. الحمد لله حتى سامية باعت شويه، ماشي بزاف بزاف بزاف، mais باعت شويه. تتبيعها يعني 50 سنتيم، 1 euro، على حسب هادشي اللي تتبيع البنات، ماشي غالي، حيت تعرفوا بحال هادشي ديال الجوطيه ما غاليش. ولكن ما تسمعوش الجوطيه تقولوا بحال ديال المغرب، بالعكس انا الجوطيه زوينة نقيه، حوايجهم نقيين. كاينين شي حوايج باقي بالتيكيتات، بحال سامية راه عندها شحال من حاجة بال ticket، وعندها الكساوي بالتيكيتات ديالهم. ولكن الحمد لله هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي، باش غير ما تمشيوش غالطين. وهاد السيدة جاية تتقلب على الكتوبه، ولكن قلت لها كاينين غير جوج كتوبة اللي كاينين، الساعة ما عجبوهاش. وانا نخلي لكم تتمة الفيديوهات البنات، حنا غير العذاب اللي تابعنا. ها انتم عاوتاني صافي، جمع حط حل، وهذا الشيء اللي كاين البنات. ها انتم دابا خاصني نرد كامل هذا الشيء لهاد les boîtes. الحمد لله انا ما بقى عندي كاع grand-chose، باقية شوية كيف تتشوفوا. وعند حيت واحد الكرتون كان كبير، عقلتو عليه الا شفتوا الفيديوهات قبل، كان عندي كرتون عامر غير بالكتوبه داكشي، mais بعت 50 سنتيم من الكتاب وتنعطيهم واحد فابور. يعني بغيت نتهنى من هذا الشيء، ماشي جيت باش ندير الفلوس لا شي حاجه. كما قلت لكم راه من البارح اليوم الله بعت 10 اورو، 100 درهم، والبلاصه اللي شدينا البارح واليوم خلصت 2400، يعني 24 اورو، يعني 12 اورو البلاصه، 1200 البلاصه. هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي. المهم تندوزو غير واحد الوقت زوين وتنتعرفوا بالناس جدادين، وهادشي اللي كاين الكبيدات ديالي. هنا عندي les robes ديالي زوينين يا البنات، وما بغيتش نلوحهم، ما بغيتش يعني ما سول عليهم حتى شي واحد، كون سولني شي واحد كون ندير مع شي ثمن زوين. شوف هاد الكسوة شحال زوينة الكبيدات. المهم هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي، ونتمنى يعجبكم بحال هاد الفيديوهات، وما تنساونيش بواحد القليب واحد الحركات l'explore الكبيدات ديالي. هذيك جارتنا جابت لي شي حوايج ديال الدراري الصغار، قلت لهم انا ما عنديش الدري ديال 5 سنين ولا 6 سنين، ولد خويا تبارك الله كبير. قلت لها mais ماشي مشكل، ارايهم لي حتى انا نصيفطهم، يعني نصيفطهم ليهم يعطوهم اي واحد اللي محتاجهم. صافي حطات لي تما، عطيني واحد تقريبا شي 10 البياسات هكذاك. صافي يا البنات، ها نتوما الكساويت ديالي ما بقي من جاو قدي، باقي قدي، ولكن ما بقيتش حملت نشوفهم. صافي، وهذه هي الدنيا، الحمد لله على كل شيء. كي دوزتوا بعدا نهاركم نتوما؟ ياك بخير؟ اليوم كاع ما مشيت نخدم، ولكن ان شاء الله غدا غادي تجمعات عليا الخدمة كامله، ديك السويعات ديال اليوم غادي نديرهم غدا ان شاء الله باذن الله. وهذا الشيء اللي كان كبيدات. صافي انا طلعت كاع فوق سميتو كيف تتشوفوا، ودغيا تيجمعوا الناس حوايجهم. ها نتوما هما تيجمعوا من الجوج، وحنا بشوية علينا الله نضنا. قلت له يلاه نمشيو نجمعوا حتى حنا حوايجنا نمشيو بحالنا. اتصلت نيت بولدي، قلت ليه سير دوش ولدي باش ندخل حتى انا ندير لكم العشاء، وغير ما تنساونيش من التشجيعات ديالكم. هادشي كامل اللي تنديرو راه مزيان لينا باش نتعلموا مرة اخرى. هاد جوج سيكان راه شريتهم البنات لشي ناس كما قلت لكم، وباقي عندي غير ثلاثة تاع دوك الصنيديقات. صافي هادو ديالي، اما هذا راه ديال ساميه. هذا سميتو le diable، فين تنحطو هاد ال bagage باش ما نهرسوش ظهرنا، حيت انا حنا الظهر ديالنا راه مشى، هز وحط هز وحط، ومع خدامه عند الناس كبارين راه تتهزيهم وتتحطي فيهم داكشي. علاش الله يعاوننا كاملين يا البنات، والحمد لله على كل شيء. وصافي هنايا تنعاون صاحبتي سامية حيت هادشي ثقيل عندها. هي الحمد لله حتى هي باعت والحنا وكل شيء. المهم انا كما قلت لكم راه تنقولها لكم في اي فيديو، ماشي جينا باش نديرو يعني باش نبيعو غالي باش نجمعوا الفلوس، لا ما كاينش داكشي. كما قلت لكم راه 10 اورو، 100 درهم اللي من البارح اليوم، وخلصت 24 اورو البلاصه، يعني ديال يومين 12 اورو. ها هو الحمد لله، mais ماشي مشكل في هادشي كامل، هادشي كامل غادي يتعوض ان شاء الله. انا تنبغي غير ن partager معكم هادشي كامل، والحياة ديال فرنسا ماشي هي الحياة ديال المغرب ابدا. المهم هذيك واحد البلاصة فين تتنعس ديك الكتكوته ديالي، شريتو ليها باقي جديد، ما بغاش تدخل تنعس فيه. صافي حتى هو جبتو باش نلوحو، مالي انا بقى غير باقا هازه فيه وحاطه فيه، الله ما نلوحو. وهنايا باش زوين هذا كما قلت لكم ما تتهرسوش الظهر ديالكم، يعني تتدفعيه حتى للطوموبيل. وصاحبتي لا عندها la remorque كبيرة تبارك الله، هازه ال bagage. وكما قلت لكم راه الحمد لله خفافينا حيت جينا ثقالين. وكيف تشوفوا دابا la salle الناس مشاو دغيا دغيا جمعوا ال bagage ديالهم. كيف تعرفوا دابا حنا نهار الاثنين راه خدامين، ها نمشيو نوجدوا ريوسنا، نوجدوا ما نديروا للعشاء، نمشيو ندوشو، والحمد لله على كل شيء. صافي البنات هنايا صافي هزينا ال bagage ديالنا، هادشي اللي بقى لينا في الاخر، وانا هازه داك ال torchon ديال الكوزينة. صافي غادي نوري لكم هذاك فين حطينا ال bagage ديالنا، ونتمنى يا البنات تشجعوني، ما تنساونيش بواحد الحركات l'explore فضلا وليس امرا، حيت عندي ال signal في القناة الكبيده ديالي. انا ما عرفتش، انا غير البارح حطيت لكم الفيديو ديال الجوطيه وتيبداو يسينيالو لي، حيت كاينين الناس اللي ما تيبغيوش نوري لكم هذا الشيء، نوري لكم الاثمنه في فرنسا، حيت يديو ال bagage للمغرب وحاقرين عليا. ولكن حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، انا تن partager غير مع صحاباتي. الناس تيبيعوا باش يدخلوا الفلوس، انا بالعكس، انا الفلوس اللي ديت معايا تقريبا شي 20,000 ريال، 100 اورو اللي ديت. دابا نوري لكم شنو شريت. راه انا كما قلت لكم 100 اورو، 100 درهم اللي بعد داك التخربيق اللي عندي، والحمد لله فرحانة بها. غادي نوري لكم دوك المشتريات اللي شريت، شي ربعه السيكان البنات عامرين، ولكن الحمد لله داكشي كامل في سبيل الله. وغادي ن partager هم معكم. ما عرفتش البنات واش اليوم باقي نحط لكم الفيديوهات ديال المشتريات اللي شريت لشي ناس والعائلة ديالي. كذلك ولا حتى الغدا. انا دابا محال واش غادي نسالي اليوم يا البنات، وقيلا حتى الغدا ان شاء الله الا ساليت، حيت غدا مزيره بالخدمة النهار كامل انا خدامه، حيت كانوا عندي شي ناس اليوم خاصني نديرهم ما درتهمش، حيت على حسب هاد الجوطيه. شوفوا البنات شحال تاع السيكان اللي شريت، اللي عامرين 4 السيكان البنات اللي شاريه في سبيل الله. والحمد لله انا هكا دايرة سخيه وتنعاون الناس، وداكشي اللي تنقد عليه راه تنديرو، اللي ما قديتش عليه راه ما تنديروش. هادشي اللي كان الكبيدات ديالي، ونتمنى غير من كلمة زوينة والله يشافي ليا راجلي ويخلي ليا صحيحتي.